مرحبا جايز وويلكم باك تو ماي يوتيوب شانل. اليوم عملت هيدا الميك اب بيجي عروس بيتشي، فإذا بتحبوا تعرفوا كيف عملته كتير هين خليكن عم تحضروا هيدا الفيديو. إذا بتحبوا تشوفوا غير فيديوز خاصهم بالميك اب أو ما خاصهم بليز كومنت بلو، أنا رح أقرأ كل الكومنتس رح تكتبولي إياهم. أول شي حنبلش فيه اللي هو مويسترايزر. ما تنسوا الرقبة ودايما الموفمنت ابورد لفوق. رح اترك المويسترايزر على وجهي اقل من دقيقة بس كرمال ينشف. اوكي، السكند ستيب هو انه نحط برايمر، ورح ننطر كمان البرايمر فور اقل من دقيقة بس كرمال ينشف شوي. قبل ما بلش بالعيون رح احط كونسيلر على الليد كرمال ثبت اكتر الاي شادو. رح اعوز من هدى بيوتي هيدا اللايت بينك يلي هو شاين، بدي احطها على كل الليد. رح ارجع اخد كمان زيت الباليت، رح اخد البينك يلي هو فلامينغو هيدا، رح نحطه على زاوية العين. رح جمع قد ما فيني برودكت على الزاوية واطلع فيها شوي. من بعد ما عملت بلندنج رح اخد تقريبا زيت الالوان اللي عزتهم بالاول كمان حطهم عين من فوق. رح عوز شاي شوي وفلامينغو كمان شوي، رح احطهم من العين من تحت. من بعد ما بخلص من هيدا ما خلص من تحت رح جيب كونسيلر، رح احط الكونسيلر على اول العين. من بعد ما حطيت الكونسيلر هون رح عوز من بورجوا اسمها بيرل اي شادو، رح اخد شوي باصبعي الابلايت مطرح ما حطيت كونسيلر بالاول. رح اعمل بلندنج كرمال يفوت الاورنج اي شادو، منه كتير اورنج على فكره وقت تحطوه على العين. رح اخد شوي من الفلامينغو بس ترجع حدد البينك الاول بيجي باخر العين. بما انه زدنا this orangey اي شادو رح ارجع زيده من تحت right here. رح اخد مون داست انا وشوي بيج. I'm done with the eyes. رح نضفهم كرمال اقدر حدد تكون شارب اكتر هيدي النيل. الريزن يلي بحطني كونسيلر هيدا بيجي على بينك وهيدا بيجي على يالو، لما يبين انه كتير حاطه كونسيلر بس بذات الوقت يخبي الاسود يلي تحت عيوني I use these both. It's more natural for me.
وتعلمت هيدا التريك actually من كايلي جينر لانه حضرت الفيديو تبعها وشفت انه she uses 2 كونسيلر. من بعد ما حطيت الكونسيلر رح اعمل شوي بيكينج ما كتير